خبرك شيء، بدي خبرك شيء. حسن صار لازم نعلق دروعة اليوتيوب بالبيت الجديد. يلا حبيبتي، ما انا هيني جبت هيدا المقدح. okay. خلينا شو اسمه نحطهم على السريع. okay، هون ال TV وين بدك إياهم حيكون؟ بالضبط بس؟ انا برايي هون. هون؟ هون، واللوحات حدهم ولوحات هونيك، شو رايك؟ okay بيطلعوا حلوين هون. شو انتوا رأيك؟ يا اصدقائي شو رايكم؟ وين بدنا نعلق درع ال100,000 ودرع المليون؟ بدي اخبركم انه رضا ليك شو عامل فيها؟ تعالوا. حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص. رضا تتذكر بس كنا بهيداك البيت القديم وهيك نلعب بالسيارات وحجرة ورق مقص؟ أكيد يا أختي بتذكر. رضا شو رأيك أنا وياك نروح على البيت القديم ونودعه؟ شو؟ كمان نروح؟ لا فينا يا أختي، لا فينا. بلا يا رضا، أنا بعرف وين الطريق. ماما وبابا جوا عم يشتغلوا، وأصلا البيت قريب علينا. وحياة الله رضا الله يسامحك يا رضا. ما خلى شيء ما نزعه رضا. لا الله يسامحه، الله يسامحه. الله يسامحه. شو رايكم بالصالون كيف صار؟ هذا الصالون ليك كيف صار يا جماعة، ليكم. قوم يا رضا ودعه، ما عادش حنشوفه أبدا. قوم يلا قوم. هش يا رضا، لازم نطلع من البيت بدون ما ماما وبابا يلقطونا. يلا تعا تعا تعا. اول شغله شو حنعمل؟ حسن دخلك وينهم تيما ورضا؟ هون جوا. Okay. شو صار؟ مش جماعة هيدا كثير بخوف، اذا كان عند اهلكم منه تلعبوا رضا فيه. كل ما يشوفه بصير بده يدقر. صح. هيك انا بخفيه عنه وبحطه بمكان كثير عالي. انا بقول له منخار، وحسن كثير بيعصب. هيك الله يوفقك، ما عادش تقولي على الكلمة. منخار اسمه، هو اسمه منخر. يلا حبلش منخر. انا. okay. يلا. بدك اياها هون صح؟ ايه. يلا بلش هون، هون بالضبط. ايه، انه اذا بدك. هيدي هون. لا كثير واطيين هون. شو لك وين؟ فرجيني وحدة هون. اصدقاء خبرونا منعليهم اذا ال TV هون. خلص هون منيحة. طيب ماشي. خلوني اصدقائي شوف الاولاد وينهم، ما طالع حسهم. شو ها وينهم؟ هلا تركتهم بغرفة الالعاب وكانوا عم يلعبوا هون. يا حسن، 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 يا حسن، حسن، وين الاولاد؟ وين هيهم جوا؟ لا منهم بالبيت. كيف منهم بالبيت؟ ما بعرف بس منهم بغرفة الالعاب. اكيد جوا، وين بدهم يروحوا يعني؟ طب يلا رح روح فتش عليهم. تعال شوفيهم وينهم، يلا خلينا نخلص شغل. okay okay. يا عمي غريب، انا اخر مرة تركت الاولاد بهيدي الغرفة. كيف؟ طيب غرفة تيما، لا. إيه؟ وين الاولاد يا جماعة؟ لحظة شوي يا اولاد، هي غرفة رضا. يا حسن عم اقول لك ما في حدا، الغرفة فاضية. هي غرفتنا، غرفتنا كمان فاضية، بعدها مثل ما هي يعني، ما بعرف. يي حسن، يا حسن، لحظة شوف إذا بهيدا الحمام. يا ولاد حمام فاضي. يا حسن شوف إذا بغرفة الغسيل. ماما عاملين علي، لا عاملين علي hide and seek. حمام الضيوف، لا يي بعد في حمامة. صار أكيد بحمامة، أكيد بحمامة، أكيد أكيد بحمامة. لا كمان الحمام فاضي. يي يي جماعة الأولاد اختفوا. يا حسن، حسن، يا حسن فتشت البيت كله يا قلبي، البيت كله، البيت كله، البيت. بعد في برا، نسيت فتش برا. عم تعمل فيه مقلب يا حسن. انا بدي، حسن انا بدي اعمل فيك مقلب، ليه بدي اعمل فيك مقلب؟ الاولاد عم اقول لك منهم بالبيت. ايه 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 هلا بشوف بالمطبخ، بس خلص منهم بالمطبخ مستحيل. افتح لي، افتح لي، ضوي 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 لي ماما يا ولاد. هيدي البرندة كلها ما في. حسن هي هي برجع بقدر اقطع على الغرف كلها يا جماعة، ما في حدا. معقول بال park فوق؟ ما بعرف يا حسن، ما بعرف. معقول بالمجمع؟ تعال نطلع يا ولاد. هيدا المطبخ وهيك ما في شيء. افتح لي، افتح لي. شو شو؟ اليوم بده يطلع لفوق بالمجمع فوق. بلكي ممكن يكون عم يلعب فوق بال park. يا ربي دخلك، مستحيل. بس هن بيعرفوا حسن انه ممنوع يطلعوا من البيت لحالهم. رضا تعال حط الطاقية كرمال هيك ما شفنا الحارس. او بدي اقول لك شيء، لازم هلا كمان نأسرع لانه ماما وبابا بيكونوا عم بهلا يفتشوا علينا. هلا بينزل بيطلع، اطلع بسرعة. ماما اذا عم تعملوا hide and seek please اطلعوا. ما حوراء، انا برايي نطلع نشوفهم. وليكي شو، اذا نحن طلعنا هلا لبرا البيت اكيد حيخافوا ويرجعوا. اذا هن بالبيت. ساعتها بيقولوا اذا هن بالبيت. صح، بس هن عم بقول لك فوق اكيد. انا متأكد. طيب ماشي، تعال تعال. واخيرا وصلنا، كثير طولنا وكثير مشينا، واخيرا بيتي اشتقنا له كثير. Yes. Okay هلا من بدنا نلاقي حل لنفوت على البيت يا رضا. يا بيت انت حبيبي، صح حنشتاق له كثير لهيدا البيت. كيف بدنا نفوت يا رضا؟ كيف بدنا نفوت؟ ما معنا مفتاح. تيما تيما في شباك مفتوح. ايه ايه والله ليك هونيك المفتاح إيه الشباك مفتوح. فرجيني. Wow فينا نفوت. انت فوت قبل، يلا فوت. يلا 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 حبيبي يا بيتك. عم اصحى. يلا يا حسن يلا. طب يلا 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 اطلع اطلع. حوراء انا بدي اعرف انت كنتي جوا والولاد وين بدهم ما يكونوا؟ بعرف ما بعرف، كنا انا وياك بالصالون حسن، البيت كبير إيه، ما بس اختلفنا بيكون بعد. حدا جوا ما عم بسمع انا. بدك تتعودي على البيت الجديد، يعني مش معقول هيك. طيب طيب ماشي. خلص ضل عينك عليهم. طيب بس روح روح لنشوف، روحي روحي تفضلي روحي روحي لنشوف وين راحوا الاولاد. يلا يا حوراء. حسن ما في حدا، الباركات فاضي. شو هذا كمان؟ العالم العالم ما في نايمة يا عالم حسن، نايمة، الساعة ها؟ 9 بالليل. بس قصدي وين بدهم يروحوا؟ كيف هيك بيروحوا يا الله؟ معقول هون؟ تيما بلكي بالبارك الثاني. روحي على البارك الثاني يا على تيما. السريع. يعني هي هيك حتسمعك هيك بهالطريقة؟ حبيبي ما فينا نزعج العالم نايمة كمان. روحي روحي لشوفي، ما في حدا مبين، ما في حدا. فاضي. خليك انا ليك شو، انت خليك هون فتشي. انا انا حروح عارفة اسال اليوم الحارس. بالمسبح يمكن تحت. ما حبيبي بعد ما فتحوا للمسبح، بعد ما خليني اروح اسال فتحوا. الحارس. إيه، روح بسرعة بسرعة. خلينا خلينا نسكر الشباك، خلينا يا رضا نضوي الضوء في عتمة. أنا كثير عتمة، خلينا نضوي. Yes يلا تعال نطلع هلا لفوق. يلا تعال نطلع. وهيدا درجنا واللي بيضل يعذبنا، نطلع وننزل نطلع وننزل، كثير اشتقنا له. يا رضا مش قادرة أعلي صوتي، العالم نايمة. طب إذا قلنا هيدا ال park اللي بنايتنا، يا ربي هون مش هون. يا الله يا رب يجي حسن، يا رب يجي حسن بسرعة، يا رب يجي حسن. يا أصدقاء ما بتتخيلوا شو صاير. حسن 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 بدي خبرك شيء، بدي خبرك شيء. الاولاد ما صاروا زمان فالين من هون. ليه؟ لانه المرجوحة تعولت هيديك الرياضة عم تتحرك. بك في هوا ما هوا. لا يا حسن عم تتحرك كانه اثنين عم يلعبوا فيها. ال security قال لي شفت اثنين لابسين جاكيتات وطالعين، قال لي بس فكرتهم شباب كبار وكان في سيارة ناطرتهم. لا. ايه سيارة؟ سيارة، قال لي حد ما بعرف ايه، قال لي هيك سيارة. يعني الولاد انخطفوا. ما بعرف، لا شو ما بعرف. سيارة لا حسن؟ عادي سيارة، بس ما قال لي طلعوا فيها، يعني فكرهم لهم او شيء. ما قال لي بس طلعوا ما طلعوا فيها؟ بالسيارة. شو بدهم، وين بدهم يكونوا راحوا يعني؟ ما بعرف صراحة، ما بعرف. أخيرا شو قلت له السيارة؟ اولادي ما قال لي لا ما عارفين، قال لي فكرت السيارة لأن. يا طيب ربي. ليك شو بدنا نعمل؟ لا، خلينا نروح على لا. البيت القديم. لا شو بدي اخذهم؟ انا متاكد. حسن مستحيل. حسن مستحيل. امشي لنروح على البيت القديم. يا حسن مستحيل. حبيبتي ليه مستحيل؟ يا حسن شو كانوا بدي يضلوا يقولوا ياخذهم ما البيت ودعنا بده ما ودعنا البيت. انا متاكد هونيك. بس امشي بده مشي 5 دقايق. ايه ما بيأثر، قوم يلا امشي على السريع. معقول؟ معقول يمكن هلا وبالليل. امشي معقول امشي. خبصتهم شي سيارة؟ يا رب لا. تختة تختة يا تختة، حبيبي يا تختة، كثير اشتقنا لك. كيف اقتلك؟ بس لحظة، انه بعده ما جابوا لهاي رضا، بعدهم ما جابوا كل الاغراض، بعدنا ما خلصنا البيت، يمكن بكرة ويمكن بعد بكرة يجيبوها. وصلنا على البيت القديم يا جماعة، مطفي يا حسن، شو بك؟ لا في ضو داير، في ضو داير. انزل انزل بسرعة، صف صف. يا رب يا رب ادعوا لنا نلاقيهم هون يا رب. رضا سمع صوت سيارة، يمكن في حدا اجا. انا خايفة شوي كمان، خايفة منيح. معقول يا رضا عملنا غلط؟ هلا ماما وبابا كتير حيكونوا خايفين علينا. ايه ايه يا اختي عملنا غلط. على السريع افتحي، في ضوء حوراء غريب. ضواية لو ضوية غريب ليه هيك؟ انا ما بتذكر اني تركت شيء ضوي. معقول حدا ما بعرف نسيلتك شي شغله، شي شباك، شي حكاية؟ والله ما بعرف. فوت فوت فوت. تعال تعال شوف، تعال شوف ليك ضوء. جاكيتتها مضويين يا ولاد. ليس شو الولاد هون حسن، جاكيتة رضا شوزو. ما نحن يا جماعة بعدنا ما خلصنا كل شيء، بعد في شوية اغراض عم ناخذهم قبل ما نسلموا للبيت. حسن حسن لا فاطمة رضا، فاطمة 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 رضا، تيما، بابا. متخبيين هالمرة، شغلتولي بالي. تيما تيما رضا. كيف هيك؟ تيما رضا؟ انتوا نايمين؟ بابا انتوا هون؟ تيما رضا؟ انت هون؟ تيما رضا، تيما شو عم يعملوا هون؟ ما عم كيف جيتوا لهون؟ ما عم صدق. ايه ماما ماما بابا، ايه ماما بابا، شو كيف جيتوا على البيت؟ انتوا كيف جيتوا؟ نحن كيف طلعتوا بالبيت بدون ما تخبرونا؟ كيف فتوا؟ من الشباك. نسيته مفتوح صح؟ نسيت الشباك مفتوح هذيك يا قلبي، ما نحن قد ما عم نطلع اغراض عم نطلع اغراض نسيته. كيف تطلعوا من البيت بلا ما تقولوا لنا؟ نحن ما طلعنا لانه هيدا البيت. okay ما نحن بعد ما بعدنا ما فلينا على الاخر، يعني نحن صح عم ننام بالبيت الجديد بس بعدني عم بنقل اغراض. بعد ما خلصنا بعد في اغراض، بعد في اشياء هون قلنا شو بك؟ ايه يي مش معقولة. بابا حبيبي ما فيكم تطلعوا من البيت بدون ما تخبرونا، قولوا لنا نحن بدنا نيجي على البيت القديم، كنا نحن جبناكم. بعدين يا ماما ما نحن اصلا بعدني انا عم بنقل شوية اغراض من هون، يعني قبل ما نسلمه للبيت حنيجي نحن ونودعه. طب خلص ما زال جينا وجينا حسابكم بعدين. اول شغله هيدي اول واول عقاب انكم حتناموا هون بهيدا البيت. هلا حننام اليوم هون، مش حتنامي بغرفتك الملكية. ودعي كمان ساعة، ودعي لتشبعي بكره خلص. صح بكره بتسلموا ساعتها انت للزلمه المفتاح. بكره اخر يوم حتروح. يعني انا بعد عندي شوية اغراض، بعد عندي مثلا كم محرام، كم شيء بدي اخده النا. رضا هيك بتطلع مشيت على الشارع يا رضا؟ لا. وين مشيت؟ على الرصيف؟ لا. وين؟ نحن بالتاكسي. اوف بالتاكسي رحتوا؟ طلبتي تاكسي؟ محتالة. عم امزح. لا مشي بيت قريب، مشي بيت قريب. تعبنا كثير. هيك نعمل لهم جولة كمان لكن خلص اخر شيء. طيب يلا هات لنا نحن والاصدقاء نودع البيت. اصدقائي هون كان يوم تيما هون كان ناموا تيما ورضا، هي كانت اوضتهم، عملنا هون فيديوهات كثير حلوة صراحة. صح صح، قومي يا تيما ودعوا هالبيت، قوموا. حتى الغنية عملناها هون. ايه صح، غنيت يا ماما سني واوا، هون كنتوا على التخت، كيف كنتوا عم تعملوا عم بتنطوا؟ يا ماما سني واوا، صار ما بعرف شو عم بيصير. وهيدي اخر مرة يا اصدقائي حتشوفوا فيها هيدا البيت وهيدا المطبخ المعجون. عن جد انا ما توقعت. ايه وهون كمان هي صورتنا صح، برافو عليك. صورتنا. شيل اصبع هون خرا. يا جماعة أنا ما كنت متوقع إنه رضا وتيما يكونوا متعلقين بالبيت وإنهم يهربوا على البيت ليودعوه. حبيتوا للبيت؟ يو السمك كمان. ناسين السمك؟ بس ليك صرنا يومين مش مطعمين. لا عن جد؟ والله حرام، ان شاء الله منيح ما ماتوا. يا حرام، هلا بنطعميهم، لازم ناخذهم. وين بدي احطهم؟ ما لهم مطرح. اكيد يا تيما وين بدي اخذهم؟ ما لهم مطرح. بالمطبخ بالمطبخ. انا برايي نتبرع فيهم خلص، ما بدي بقى. لا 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 لا. طيب يا جماعة لكن خلينا نودع معكم هيدي المرحلة وهيدا البيت، وان شاء الله يكون عجبكم البيت الجديد. شو هو؟ comment comment. ال comment. يلا حنفوت على اخر فيديو. برافو رضا ذكرنا، صاير رضا برني حط كفك من ورا مناخيرك. حفوت على اخر فيديو نزلناه من يومين، فاجأنا تيما بغرفة أحلامها بكيت، واللي كسرتوا الدنيا فيه بالكومنتات، وانا كلهم قريتهم وقريتهم لتيما. okay 809 comment. يلا نقولنا comment. يلا اول شيء رضا حرام زغطول. يلا رضرود امشي امشي امشي، لا لتحت لفوق لفوق لتحت، ايه انزل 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 بعد بعد. بس مرة الجاي بدكم نبلشوا من تحت لفوق. okay لازم عشان نكون عادلين، يعني 800 comment يعني عرفت؟ يلا انزل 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 بس انزل stop. okay اجى اصبعه هون، اصبعه هون سيلين، سيلين at KG at K1G، انا كثير بحب تيما ورضا. وانا ما بتحبيني يا سيلين؟ وانا بلا اكيد. التعليق الثاني هلا ماما من شو صار؟ شو صار؟ شعرك. يلا من تحت لفوق، يلا اطلعي. اطلعي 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 اطلعي. بس انا بدي اوقف. okay، واكيد شي مرة رح يطلع اسمكم اللي عم بيقولوا لي please طلعي تعليقنا يا عمري. يلا stop. هيدا. okay. ازرق. لميس SY، شكرا يا فاطمة، انا اسمي فاطمة لانك رديتي على تعليقي. طالع معنا بتعليق ثاني ولا؟ ايه لميس. طلعت هيديك الفيديو؟ لا سيلين هيديك. لا هديك سيلين بهداك الفيديو. لميس. لميس؟ ايه ممكن. رح نعمل احتياط بعد اسم. هالمرة رح نطلع ثلاث كومنتات. تعال انا اللي رح يلا اطلع. دوري. رح انزل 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 انزل. معقول يا لميس طلعتي معنا انت هديك المرة؟ stop. معقول حظك هالقد حلو؟ يلا بودا بودالي ميلاد. ميلود. ميلود، انا بحبكم، اسمي هاجر. نحن يا هاجر كثير بنحبك، قولي لها هاجر قد ايه بتحبيها. انا كثير بحبك. وهلا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسوا تعملوا like subscribe. بوسي منك. بوسي كمان، بحبكم كثير. bye bye. bye. تصبحوا على خير يا اصدقائي. هيدا اخر مرة حتشوفوا فيها هيدا البيت. يلا كلنا نقول bye. احنا حنقول bye. ايه هيدا رضا معنا هون، زعلان شوي. اخذنا كل شيء أخدنا اليوم، كل شي، الحمد خلصنا لله. كل شيء ورايحين على بيتنا الجديد. دعوا لنا تكون بداية حلوة. نحبكم كثير. يلا خبروا bye bye البيت bye. حنشتاق له كثير، في له كثير ذكريات حلوة. bye. بنحبكم كثير.